السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف الأحوال؟ كنتمنى أنكم تكونوا في صحة جيدة ممتازة وتكونوا كدوزوا أوقات ممتعة. إذا اليوم إن شاء الله بغيت نهنئ وبغيت نقول مبروك للناس اللي تألقوا ونجحوا في الشق الكتابي المباراة التوظيف ديال الأطر النظامية، وكنتمنى لكم التوفيق بالنسبة للشق الشفوي اللي غادي نهضروا عليه في هذا الفيديو. يعني غير كدا مختصر مفيد فيما يخص شنو اللي غنركزوا عليه فيما يخص الشق الشفوي. اولا بعض المتتبعين طلبوا مني انني نهضر على présentation، ولكن انا فضلت انني نهضر على جانب اخر اللي هو donc اغلبية ديال الناس كيجيو كيقدموا ريوسهم في اي مقابله كانت، سواء كانت ديال التعليم او لا ديال شي شركة او لا شي assurance او لا n'importe او لا شي بنك او لا، donc كيدوز داك l'entretien d'embauche. Donc اي entretien راه تقريبا la présentation كتكون la même، ولكن qu'est-ce qui fait la différence؟ Donc مثلا شي واحد جاي ليا حافظ ديك la présentation بحال ما كيهضرش على راسو، كاينين شي وحدين بحال داك ال CV عندهم حافظينو، يعني غير كتلف ليه واحد الكلمة كيتلف ليه شيء الاخر. Donc راه ال CV ديالك او لا السيرة الذاتية ديالك او لا فاش غادي تبغي تقدم راسك، راه c'est toi-même، راه tu parles de toi-même، tu dois mettre en valeur، tu dois te mettre en valeur. En effet خصك يعني راسك تعطيه واحد القيمه، تهضر على نقط القوة ديالك. راه بعض الاحيان كتلقى le parcours ديالهم راه بحال بحال، c'est le même، ولكن شنو السؤال هو شنو اللي كيدير الفرق، شنو اللي كيدير la différence entre هاد الناس هادو؟ Donc هنا خصنا نركزوا على ان راه الشق الشفوي راه كيكون فيه le verbal، يعني le verbal عفوا، وكاين le non verbal، يعني le gestuel ديالك، la posture ديالك، كيفاش جالس، كيفاش كتمشى، l'aspect vestimentaire ديالك، الطريقة باش كتحرك يديك. ماشي شي واحد داير هكذا اولا هكذا، بحال شي واحد اللي داير هكذا اولا يعني حاط يدو هذا وداير، يعني كيبين ديك la confiance en soi، راه كاينه la différence. Donc هنا ماشي نركزوا فقط على الشق التدريبي فقط، انني نتدرب على كيفاش ن présenter moi-même، ولكن حتى نركز على les points forts ديالي ونبينهم le jury اللي قدامي، d'accord؟ مثلا في l'expérience كاين اللي كيقول كيهضر على l'expérience ديالو هكذا، كيهضر عليها وكيدوزها هكذا. لا، je dois mettre en valeur. فاش كيكون عندك مثلا واحد l'expérience même pas de 15 jours او لا d'un mois مثلا في une école privée، او لا مثلا ما عرفتش في هادشي ديال التنشيط مثلا، او لا مثلا المخيمات، او لا اي حاجة اللي عندها علاقة مع المنظومة التربويه، راه خصني je dois la mettre en valeur، نهضر عليها ونبينها، و vraiment راه اكتسبت، j'ai des acquis sur ça et ça et ça et ça et ça، d'accord؟ Donc ماشي غير ندوز على مرور الكرام وصافي. ثاني حاجة دوك les traits de personnalité، يعني دوك الاشياء اللي انا فيا وعندهم علاقة ولا ça va donner une valeur بالنسبة لهاد التعليم هذا. يعني مثلا انا شخصية qui est créative مثلا، او لا active، او لا عزيزين عليا الانشطه، او لا كنلقى راسي في ديك la relation apprenant enseignant apprenant، كنلقى راحتي مع التلاميذات، voilà. ما عرفتش، يعني دابا راه كل واحد التجربة ديالو، ولكن الاهم الفكرة اللي بغيت نوصل هي انه دوك الامور اللي ديك l'expérience ديالي ولو القليلة وهادوك الصفات اللي كاينين فيا في الشخصية ديالي وغادي يعطيو واحد القيمة مضافه، نركز عليهم، d'accord؟ نركز عليهم ونقويهم ونهضر عليهم بقوة قدام le jury. Donc voilà، و bien sûr la façon par laquelle je parle، راه الشوفه ديالي نشوف le jury، يعني ماشي نبدا ندير كذا او لا نسها او لا نشوف في واحد النقطة معينة ونركز عليها. لا، كنشوف le jury avec un sourire bien sûr، نحسسهم بلي انا راه واثقة من راسي وبلي راه داك le parcours ديالي راه غني الى غير ذلك. و bien sûr دوك الايديا ماشي كيف ما قلت لكم في الاول، ماشي كل ساعة نبدا نديرها ولا نطرطق في صبعاني او لا. لا، نكون à l'aise، نكون مرتاحة avec un sourire ونهضر بكل ثقه، و voilà. كنتمنى انه vraiment حطيت. يعني بغيت نركز على نقط الاهم. هادو راه كيف ما قلت لكم راه في جميع اي entretien. و bien sûr اللباس ديالي يكون انيق، نحاول ما امكن قدر المستطاع ان اللباس ديالي، الهندام ديالي يكون انيق. غادي ندخل، يعني الطريقة باش غادي ندخل عند le jury تكون يعني نكون واثقه، نبين ديك الثقة كيف ما تنقول لكم، بين انني راه واثقة من راسي، ديك المشية ديالي ما نكونش كدا perturbée ولا كنشوف لهيه او لا، نجلس وانا مرتاح. كيف ما قلت لكم le regard حتى هو يكون هكذا بين نوزعو ما بين le jury، ما نديرش دوك الوقفات بزاف، لا، نحاول انه نعطي ودوك داك le ton de la voix، داك نبره الصوت، يعني فاش كنعبر على شي حاجة اللي انا كنعرفها فيا شي حاجة جميلة واللي غادي تقوي الملف ديالي او لا غادي تقوي la présentation ديالي، يعني نحاول ما امكن انني نبره الصوت تكون شوية كتعبر. وحتى le regard، تنقول لكم راه حتى le regard ودوك les mimiques ديال le visage وهذا، يعني راه ماشي واحد الشخص اللي كيتفاعل وهذا، ماشي بحال شي واحد اللي ما كيتغيروش كاع الملامح ديال le visage ديالو. donc راه غير من غير l'entretien، راه غير الا كانت غير هكذا communication عاديه، راه الانسان الا كان قدام واحد الشخص اللي ما كيغيرش دوك، راه même si موجد ولكن ما عرفتش واحد التفاعل. ديما في la communication كتحتاج شوية ديال التفاعل، شوية ديال داك le contenu اللي عندك هنا زيد ليه شوية ديال la présentation. راه se présenter ماشي غير تبدا تقول شنو عندك اولا تبدا تسرد le CV ديالك، لا، وانما surtout les traits de personnalité ديالك ت renforcer هم. Voilà، كنتمنى انه vraiment يكون خفيف، يعني فيديو خفيف ظريف ليكم و vraiment تكون الفكرة وصلت و vraiment زدتكم شي حاجة يعني اللي تردوا ليها البال. و voilà، والله يوفق الجميع. ومرة اخرى تنقول مبروك للجميع وتنقول مبروك مسبقا للناجحين ان شاء الله والمتفوقين، والى لقاء اخر ان شاء الله.